كل تونسي وكل عربي صراحة أنه تبعها في الملاعب عودة الجماهير، الاحتفالات، ما يعرف في تونس بالدخلة، يعني الطريقة التي تحتفل بها الجماهير في بداية كل مباراة. إن شاء الله نشوف مصر كمان إن شاء الله الجماهير تيجي في المباريات. احنا لسه لغاية دلوقتي ممنوع الجماهير، ان شاء الله تيجي تبقى زي تونس ان شاء الله. هذه بدايه جزئيه يعني ان شئنا، لانه نذكر فقط جماهير الترجي مسموح لها بدخول الملعب في هذه المباراه على ان تكون جماهير النجم حاضره في مباراه العوده. انا في نقطه وجهه نظر بتاعه دوس سانتوس. هو ممكن المدرب لما بيلاعب لعيب كبير واصلا هو مهاجم وبيلعب سنتر فيرود، وما بيلعبوا تحت سنتر فيرود تاني ممكن يكون عنده القوه. نعم. ممكن المدرب يبقى ليه وجهه نظر، ممكن يعدل طريقه اللعب، ممكن يلعب باثنين مهاجمين في لحظه، يعني ممكن يغير الاداء بتاعه ويلعب باثنين مهاجمين، يخلي الاثنين مهاجمين بدل ما واحد تحت الثاني، يوم في لحظه يحس مثلا لا جه فيه هدف. نعم. عايز يغير، شايف ان هو ماشي وتحت ضغط وعايز، شايف فريق الترجي مش في حالته، ممكن عايز يعدل. نعم. عنده خلل في الناحيه الهجوميه عايز يعدل. فما انت النهارده ما بتلعب بمهاجم ثابت وبتلعب تحتيه واحد ثاني ممكن في لحظه. يوسف، توقعك الان على ما تابعناه من اختيارات وحتى الاجواء في ملعب رادس لسيناريو هذا الشوط الاول؟ السيناريو هو كونه كالعاده الترجي التونسي حيهبط في البدايه بضغط من الامام. نجمة الساحلي في آن واحد باش يدخل في تحفظ نسبي، لكن بالتشكيله هذه اي وقت يمسك الكره من نجمة الساحلي باش يحاول يهاجم. كابتن عبد المجيد، شفتوا اللي ورانا اجواء صعب جدا على النجم. الاجواء هذه تكلمت على التحضير النفساني، على تركيزهم، على انضباطهم، على الهدوء، هالاشياء الكل ان شاء الله تطبق. ممكن يطبقوا 7 8 لاعبين، وممكن في 2 3 يتاثروا من الاجواء. نعم. عندك قيمه كبيره تعرف الاجواء هذه. موضوع الجماهير، الكابتن فاروق يعني الجماهير محايد طبعا، وجود الجماهير ممكن يعمل صربعه في لفريق الترجي. يعني وجود الجماهير والضغط صربعه يخلي اللعيبه متسرعه. مش متسرعه يعني. هذا الترجي مش الاهلي مثل مع النجم الساحلي في القاهره. لا الترجي زي انا لعبت ضد الترجي، لعيب ومدرب الترجي الجماهير بتضغط عليه. يعني الترجي بيلعب بره ملعبه افضل من ملعبه، انا من وجهه نظري. نعم. ممكن يحصل ضغط على اللعيبه، يبقى عايزين المكسب بسرعه. نعم. فريق النجم الساحلي انا في اعتقادي مش هيبدا مهاجم، هيبقى